وين انت؟ بامريكا. حياك الله. بما انه انت بامريكا وانا عندي صديقه الطفولة هي حاليا بامريكا اكثر من 9 سنوات، اريد اعرف من حضرتك شلون العيشة بامريكا؟ هي بس التسمية انه عبالهم بامريكا حلوه، بس انه هناك مجرد شغل بيت شغل بيت، يعني ماكو هاي تشوف هنا الحياة حلوه، اكو بيها روح، دا تحسين اكو روح هنا. هناك ب8 انتهت الحياه، هاي توقفت. يعني احنا لين بغربه وما عندنا احد، يعني كل اهلي وبناتي وهاي هنا. فاعتيادي افتقد هذا الشيء. شنو الشيء اللي يخليك تكونين مستمرة انه انت تسكنين او تقيمين في امريكا؟ صار 10 سنوات، 10 سنوات هناك، وهاي اول زيارة لي من بعد 10 سنوات، اي والله. عمري، شنو شفتي تغير بالعراق؟ كل شيء متغير، كل شيء حلو. حلو لو مو حلو؟ حلو، كل شيء حلو والله العظيم. اتمنى البلد مالتي، بلدي الام، يعني شوية النظام بيكون افضل، شوية اهتمام بالشوارع. بي شغلات يعني هو حلو. بس.